حتى وصلت السعوديه. 29,000 سعر هاي العلبة مال ايس كريم. خدود علي كيكي الوردية صارت متوفره، بس باعوا لي هذا المنظر، اغرب ايس كريم بالعالم وفر علي كيكي. التاريخ راح يتذكر العلي كيكي، يقول كان يوفر اغرب الاشياء بالعالم. 19 محافظة تفتروها ما تلقون هذا الترند مال ايس كريم بس يم علي كيكي. باعوا لي هاي المتعة لقبالكم، هلا هلا هلا، هاي الفراوله، هذا التوت الازرق، ال blackberry، الخوخ شكله يونس وريحته عالميه، وهاي المانجا الطبيعية المصريه. ليش راح ابيعها بالله الكريم؟ بالسعودية ب 45,000، وبالكويت بكذا مبلغ، وبالبحرين بكذا مبلغ، كله عالي العالي شمرون. وعلي كيكي راح ابيعها بفلس ونص، راح ابيع العلبة ب 29,000 فقط، بفلس ونص، ما ازيد عليكم نهائيا، لا ب 40 ولا ب 50، ب 29,000 فقط، والكميه خير من الله. دزد يا ابو جلده.